أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطاء سرا أو على نية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت الله الغيوب وستار الأيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.